السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقدم لهم على لم الشمل. وهناك تساؤل يطرح عن أسباب رفض فيزا لم الشمل العائلي، ونؤكد بأن هناك إخوة وأخوات البعض منهم مقدم لهم على لم الشمل وللأسف رفضت لهم الفيزا، وسوف نوضح لكم أسباب رفض فيزا لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك بعض الإخوة مقدم لهم على لم الشمل العائلي إلى أمريكا، رفضت لهم الفيزا، أي فيزا لم الشمل العائلي إلى أمريكا. بالطبع سبق لنا أن وضحنا عبر برنامج في القناة بأنه أسباب رفض فيزا للمعنيين بلم الشمل من طرف عائلتهم وأزواجهم سواء درجة أولى ودرجة ثانية. هنا نؤكد على النقاط المهمة التي يتساءل عليها المقدم لهم على لم الشمل العائلي، وممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. هذا لكي لا تقعوا في المسببات التي تشكل عليكم مشكل في عدم الحصول على فيزا لم الشمل، وكذلك لكي تتفادوا الوقوع فيها، لأنه عدم الالتفات والانتباه إلى الملف المقدم بعين الاعتبار قد يسبب لكم الصدمة عندما تصلوا إلى الإجراءات الأخيرة. ونؤكد على الموعد والمقابلة التي تعتبر هي الفاصلة والحاسمة، وممكن للمعني بالأمر أي بالمقابلة وبلم الشمل يوم الموعد والمقابلة يحصل على الفيزا، وممكن أنه لن يحصل عليها. وبالطبع عدم الحصول على الفيزا له أسبابه المختلفة، ونؤكد بأنها تختلف من ملف إلى آخر على حسب الظروف التي قدمت فيها المعاملة بالولايات المتحدة، وعلى حسب الظروف التي تصب في المقدم أو المقدم له على لم الشمل إلى أمريكا. ولكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر سوف نوضح لكم هذه الأسباب الشائعة والتي تشكل المشكل في عدم حصول المعني بلم الشمل على الفيزا. ونؤكد بأنه هذه الأسباب الشائعة لرفض فيزا لم الشمل ممكن أن نجدها في لم شمل الأزواج والأبناء والوالدين والإخوة. بالطبع هذه الفئات تحسب كفئة درجة أولى ودرجة ثانية، وهؤلاء هم المسموح بلم شملهم من طرف أهلهم وأزواجهم للهجرة إلى أمريكا، ولا يمكن تجاوز هذه الفئات المذكورة لكم كدرجة أولى ودرجة ثانية. ننتقل إلى سرد الأسباب التي تشكل مشكلا على المعني بلم الشمل يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. نبدأ بسردها عليكم، ويجب أن تنتبهوا لكل سبب لوحده وتنظروا إلى وضعكم، هل أنتم بعيدين عن المشكل كل البعد بنعم أم لا. أولا نبدأ بالمرحلة الأولى، وهي عند تقديم المعاملة بأمريكا للشخص الذي هو خارج أمريكا. في حالة أنه المقدم لأهله أو زوجته لا تتوفر فيه الشروط المهمة الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، فهذه المرحلة هي مهمة، فقد يرفض الطلب إلا في حالة أن المقدم الذي هو مهاجر بأمريكا يشتغل من جديد على المعاملة، أي يقوم يعني بتقديم الطلب من جديد، شرط أن لا يقع في المشكل الذي وقع فيه سابقا عندما قدم الملف أو الطلب في المرحلة الأولى. وبالطبع المقدمون على معاملات لأهلهم تختلف ظروفهم المتسببة في رفض الطلب يعني في الوهلة
الأولى. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. نؤكد فإن صحح يعني هذا المهاجر المشكل عند تقديمه المعاملة من جديد، فممكن للملف أن يوافق عليه من طرف دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، أي أن الطلب في بدايته يجب أن نجد صاحبه أي المهاجر المقدم للمعني بلم شمله إلى أمريكا تتوفر فيه كل الشروط، وتتوفر أو يتوفر فيه المطلوب من التزامات للم شمل أهله سواء درجة أولى أو درجة ثانية. ننتقل إلى السبب الثاني الذي قد يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا بالنسبة للشخص المراد لم شمله إلى أمريكا، وهنا نؤكد على الطرف الذي هو بأمريكا. ممكن أننا سوف نجد بأنه ليس لديه القدرة الداعمة للم شمل أهله أو زوجته، وهنا نؤكد على الدعم المادي. بالطبع لازم على المعني بالتقديم أن نجده قادرا على دعم الشخص الذي سوف يقوم بلم شمله إلى أمريكا، وقادر على دعم نفسه. فإن كان المهاجر المقدم ليس متوفرا على الشرط الأساسي والمهم، ونؤكد هنا على الدعم والتكفل بأهله أو زوجته، فهذا قد يسبب الرفض لا محال للشخص المراد لم شمله إلى أمريكا. ننتقل إلى السبب الثالث، وهو العلاقة التي تربط بين المقدم والمقدم له على لم الشمل إلى أمريكا. في حالة أن العلاقة بينهم بعيدة لا تدخل في إطار لم الشمل العائلي إلى أمريكا، فأكيد سوف ترفض الفيزا. للتأكيد هنا يجب أن نجد بأن المقدم للم الشمل والمقدم له على لم الشمل تربطهم علاقة صحيحة مسموح لها بلم الشمل. فإن وجدت الأمور واضحة وتؤكد بأنه مسموح للمقدم والمقدم له الاشتغال على لم الشمل، فهناك نؤكد الأمور هي بخير. أما في حالة مثلا المقدم أي المهاجر قدم معاملة خارجة عن إطار يعني الفئات المسموح بها والتي تعنى بالدرجة الأولى والثانية، فهذا لم الشمل بالطبع أكيد أنه سوف ترفض الفيزا للشخص المعني بلم شمله إلى أمريكا. ننتقل إلى سبب آخر يشكل مشكل في عدم الحصول على فيزا لم شمل عائلي إلى أمريكا، وهو المتعلق بالسجل العدلي أو الجنائي الذي يخص المعني بالتقديم له على لم الشمل. فإن وجد مشكل سابق في السجل العدلي سواء خرق قانون هجرة أو جريمة إلى غير ذلك من الخروقات القانونية، ونؤكد على الخروقات التي لم يعاد فيها الاعتبار للمقدم له على لم الشمل، أي أنها تعتبر من الخروقات القانونية الغير المقبولة والغير مرغوب فيها، ولا زالت سارية المفعول حكما على المعني بلم شمله إلى أمريكا لدى المحاكم ببلده الأم. فإن وجد المشكل أي أن هذا الشخص المعني بلم شمله إلى أمريكا سجله الجنائي غير نظيف، بالطبع الفيزا سوف ترفض له يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. ننتقل إلى المشكل الآخر الذي كذلك يحسب على مسببات رفض الفيزا لم الشمل العائلي، والذي يتعلق بخرق قانون دخول إلى أمريكا. مثلا سبق للمعني بلم الشمل أنه دخل إلى أمريكا عن طريق فيزا مؤقتة وقام يعني بكسرها داخل الولايات المتحدة وظل ماكثا بها بأمريكا، فهذا يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، لأنه كل شخص معني بطلب الهجرة سواء عن طريق لم الشمل أو بشكل آخر، فاسمه سوف يتضح يوم المقابلة لدى ضابط الهجرة. وإن وجد المعني بالأمر قد خرق قانون احترام فيزا دخول إلى أمريكا، ونؤكد مثلا على فيزا سياحة أو زيارة إلى غير ذلك، فقد
ترفض له الفيزا يوم المقابلة، لأنه هذا يعتبر عمل غير مرغوب فيه وغير مسموح به، ويؤثر على المعني بلم الشمل إلى أمريكا ولن يحصل على الفيزا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى سبب آخر والذي يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا. نؤكد هنا على الذين يدلسون ويزورون ويكذبون في كل ما هو مهم متعلق بالمستندات والمعلومات والبيانات الخاصة بملف المعني يعني بالطلب، وهنا الذي هو قدم لأهله وكذلك المقدم له. فنؤكد في حالة وجد كل ما هو ذكرناه لكم يوم المقابلة فاعلموا بأن التأشيرة ترفض، لأنه هذا العمل كذلك هو غير مرغوب فيه ويسبب مشكلا في عدم الحصول على الفيزا. الحذر في الوقوع في هذا المشكل، وقد يسبب للبعض المقدم لهم على لم الشمل مشكل يوم الموعد والمقابلة، وبالطبع لن يتحصلوا على الفيزا. ننتقل إلى سبب آخر قد يشكل مشكل كذلك في عدم الحصول على الفيزا بالنسبة للذين هم مقدم لهم على لم الشمل، وهنا نؤكد عن الخروقات الأمنية والتي تتجلى في سوابق غير مقبولة. نؤكد على الذين ينتسبون إلى الخلايا الإرهابية، فإن وجد بأن هذا الشخص المعني بلم الشمل يهدد أمن الولايات المتحدة الأمريكية مستقبلا، فهذا سوف يجعل من ضابط الهجرة يرفض الفيزا، وبالطبع هذا يتضح يوم المقابلة واسم الشخص المعني بلم شمله يبين هل كان مثلا ينتمي لخلية إرهابية سابقا. فإن تأكد ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة بأن الشخص اسمه مشكوك فيه، بالطبع ممكن أن يتحول هذا الشخص إلى إجراء إداري للتحقق من حالته. فإن وجد فعلا ينتمي لخلية إرهابية سابقا ولا زال مع هذه الخلية الإرهابية، فالرفض هنا هو سيد الموقف في هذه الحالة. وأكيد بأن كل من هو مهاجر إلى الولايات المتحدة يمر بالمقابلة قبل الدخول إلى أمريكا، وهذا يجعل من الشخص المعني بالمقابلة يمر بتحقيق مهم من طرف ضباط يعني الهجرة، وهذا الإجراء هو مخول لضابط الهجرة لكي يتحرى على كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالمعني بلم الشمل. فإن وجد بأنه فعلا ومؤكد ينتمي إلى خلية إرهابية فسوف ترفض له الفيزا بدون نقاش. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. بالطبع لأنه يعتبر شخص غير مرغوب فيه للدخول إلى الولايات المتحدة لأنه يهدد الأمن القومي الأمريكي. ننتقل إلى المشكل أو السبب الآخر الذي يشكل على المعني بلم الشمل مشكل بعدم الحصول على الفيزا، وهنا نؤكد على الملف الطبي، وهذا الملف يعتبر مهما، فممكن للفحص الطبي يخول للمعني بلم الشمل الحصول على الفيزا، ممكن لا. متى ممكن أن يشكل سببا في عدم الحصول على الفيزا؟ عندما نجد بأن الشخص المعني بلم الشمل ملفه الطبي يشهد من طرف الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية بأنه حامل لمرض ممنوع من الدخول إلى أمريكا. فإن وجد بأنه يحمل هذا المرض فهذا الملف سوف يصطحبه المعني بلم الشمل إلى السفارة الأمريكية، وعندها سوف تقابل ضابط الهجرة وسوف يتطلع أي ضابط الهجرة إلى الملف الطبي. عندها ترفض يعني الفيزا للمعني بالأمر بدون نقاش، لأنه وجد واتضح أن هذا الشخص المعني بلم الشمل يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية ملفه الطبي ظاهر فيه مرض ممنوع من الدخول إلى أمريكا سبب له رفض التأشيرة له. أتمنى كذلك أن تكون هذه النقاط واضحة. للخلاصة وضحنا لكم المشاكل والأسباب التي تشكل على المعني بلم الشمل
بعدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. وبالطبع هناك أسباب أخرى تظل سارية المفعول في إجراءات المقابلة بالسفارة الأمريكية، ولكن نؤكد بأنه هذه الأسباب التي وضحناها لكم في البرنامج هي التي تظل شائعة ومعروفة، وهي التي يسقط فيها كل من هم معنيون يعني بلم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبعض الإخوة والأخوات رفضت لهم يعني الفيزا بهذه الأسباب التي ذكرناها لكم، ونتمنى أن تأخذوا بعين الاعتبار كل هذه المعلومات. وكذلك نؤكد لازم أن لا تقعوا في المحظور، ولكي تتفادوا ما هو صادم لكم يوم الموعد والمقابلة. وبالطبع كل مقدم له على ألم الشمل تختلف ظروفه عن الآخر، فقط اضبطوا أموركم وملفاتكم واجتنبوا كل الأسباب السالف ذكرها، وإن شاء الله أموركم بخير. ونؤكد الصدق عند تقديمكم على ملف لم شمل عائلتكم إلى الولايات المتحدة، وإن شاء الله أموركم تمر مرور الكرام. إذا أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة في البرنامج. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الأجوبة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.